سلام الله عليكم أحبابي في درس جديد سلسلة الدروس تعليم رسم المناظر الطبيعية للمبتدئين حتى الاحتراف بالفرشاة وألوان الأكريليك مستمرة لكم دائما بنفس التعليق وبنفس البساطة. كنبداو دائما المنظر ديالنا بلون السماء اللي هو الأزرق والبنفسجي. شوفوا درجة اللون، ودائما هاد النقطة راني كنتناولها، يعني كنحاول ننبهكم في درجة اللون، لأن درجة اللون كتفرق كثير وكتغير المناظر من شكل إلى شكل، لذلك درجة اللون مهمة. شوفوا هنا كيفاش درت اللون الأزرق لتحت بالمقارنة مع اللون ديال السماء، وبجوجهم نفس التركيبة، يعني فيهم البنفسجي والأزرق. لتحت قويت الأزرق ودرت لاتانت اكثر، الفوق خففتهم باللون الابيض، لذلك كاين واحد الاختلاف كبير. غنخطط المنظر ديالي باللون الازرق وبفرشاة لسان طير كالعاده، عباره على تلال على مستوى خط الافق، ثم صخور لتحت، وبعد تلال كذلك اللي غتكون فيها حشائش. ونخطط الاشجار ديالي على الجهه اليمنى والجهه اليسرى على مستوى خط الافق، وفي الوسط كيف ما شفتوا درت خطوط عموديه، دليل على ان هناك اشجار غتكون على مستوى خط الافق وغتكون بعيده وصغيره في الحجم في الطول باش تبان ويبان الفارق في المنظر الطبيعي. ومني غادي نباشر عمليه توزيع الالوان غادي تشوفوا الاهميه ديال الابعاد في المنظر الطبيعي. الان غادي نبدا في رسم السحب. درت اللون بنفسجي وازرق كيف ما شفتوا، وخففتهم بالابيض. وهنا كيف ما كتشوفوا الان البنفسجي مع الازرق والابيض مختلف على لون السماء. لماذا؟ درت هنا التركيبه ديال اللون البنفسجي زايده شويه، لذلك بان اللون البنفسجي، وضفت ليه الابيض خففها مع وجود اللون الازرق في التركيبه. حاولوا دائما تفهموا نوع ديال درجه اللون، لأنني سئلت من طرف بعض الأحباب على أشنا هي درجة اللون. درجة اللون هي الخليط اللي غدير باش تحط واحد اللون يعني معين. هذه هي الدرجة هو ملي كدير واحد الخليط ديال اللون وكتضيف عليه لون آخر باش تحدد الدرجة ديال اللون. الآن غادي نبدأ نعطي إضاءة على الجهة اليسرى من الجوانب ديال السحب. ولاحظوا اللون الآن ديال السحب كيفاش بان كأنه بنفسجي، مع أن فيه الأزرق وفيه الأبيض. لذلك دائما فهموا هذه الخصيصة، درجات الألوان تختلف على حسب التركيبة اللي غادي ندير أنا، إما نضيف الأبيض بقوة أو البنفسجي بقوة لأحصل على واحد الدرجة من اللون كنكون باغيها وكتكون لايقة ليا الجهة اللي غندير في المنظر الطبيعي. غنعطي إضاءة دائما على الجهة اليسرى، ولاحظوا الإضاءة كيفاش كتبان مع كل ضربة ومع كل لمسة للفرشاة، كيعطي اللون الأبيض إضافة للسحب بدون يعني تفاصيل قوية. كنحاول دائما نبسط لكم لكي تستوعبوا العمل وتستوعبوا الرسم اللي كتشوفوا الآن. نحاول دائما نوزع اللون الأبيض خفيف على الجوانب، ثم نخفف اللون تحت بإضافة البنفسجي مرة أخرى والأزرق، ونحاول نخلف اللون هنا لتحت، ونبدأ في توزيع الأشجار اللي درتها خطوط في عملية التخطيط. الآن درجة اللون غادي تختلف، غندير اللون الأسود واللون الأخضر والأزرق. شوفوا درجة اللون الآن كيفاش بانت بفرشاة المروحة المسننة الدقيقة اللي غترسم لي وتبين لي شكل أشجار الصنوبر بدقة على بعد الخط الأفق، على بعد خط الأفق كيف ما شفتوا. ونبدا بها كيف ما غتشوفوا، هي اللي غتحدد لي الأبعاد المتبقية. لاحظوا الشكل ديال الأشجار اللي كندير، الطول ديالها والاختلاف ديال التنوع ديال كل زاوية من الزوايا، ونفس الضربات بفرشاة المروحة بنفس الضربات. كنحاول نملأ لتحت أفقيا اللون، والفوق ندير الرأس ديال الفرشاة باش يعطيني الموتيف ديال الأشجار كيف ما شفتوا. نحاول الآن ندير واحد الاختلاف في الأشجار باش ما تبقاش تبان ليا
على خط واحد وعلى ميزان واحد، كأنها يعني غير واقعية، وكأنها يعني فيها نشاز وفيها نوع من الغلط. الآن غتبدا تحدد لي الأبعاد والأحجام ديال الأشجار. لاحظوا مني عزلت كل سلسلة ديال الأشجار ودرت لها حجم، شوفوا كيفاش كتبان الآن الغابة اللي على خط الأفق. نفس التركيبة ديال اللون غنضيف عليها الأخضر ونخففها شيئا ما بالأصفر، غتعطيني هاد الدرجة. حاولوا دائما تمشيو معايا خط بخط. غنضيف الأصفر مرة أخرى، الأصفر أوكر على نفس الأخضر باش نعطيها الدرجة ديال اللون. وبطبيعة الحال ما كنضيفش على الأصفر، دائما داخل الأبيض في الألوان باش نخفف حتى هو به. الآن الأسود والأصفر دخلتو، قويت اللون الأسود على الجهة اليمنى، كذلك اللون الأسود والأخضر والأصفر. وكل ما ضفت يعني جهة كل ما كنضيف لون. الآن دخلت البنفسجي والأسود والأحمر على نفس التركيبة، ثم غنوزع اللون الأخضر خفيف اللي ضفت عليه الأصفر الأوكر بخفة. وهذه الآن راه تهيئة ديال ألوان الظل فقط. نضيف اللون الأصفر على الأخضر ونديرو تحت الأشجار مباشرة باش تبان إضاءة، يعني مقدمة إضاءة غادا تبدا تما. لذلك نوزعها بهذا الشكل. غنحاول نجرب فرشاة المروحة في رسم أشجار الصنوبر اللي على الجهة اليمنى. غيرتها لأنها ما وافقتش لي الضربات ديال أشجار الصنوبر باللون الأسود والأخضر والأصفر أوكر. دائما سيروا معايا خطوة بخطوة، لأن العنوان ديال السلسلة هو أصلا خطوة بخطوة باش تفهموا المراحل ديال تكوين الألوان وصنع الألوان وتوظيف الألوان. لأن هنا فين كيكمن السر، مني نحاول نتحكموا في درجة اللون في الرسم ديالنا وتوظيفه في الزاوية اللي كتليق به. ديك الساعة راه كنكونوا شدينا أكثر من 50% رسم المناظر الطبيعية. شوفوا درجة اللون كيف ما قلت، راه اللون أسود وأخضر وأصفر أوكر، الأصفر المذهب اللي درتو لتحت. وشوفوا الآن مني درت هاد الأشجار كيفاش بان اللون الأصفر لتحت، كأنها بداية إضاءة. بطبيعة الحال ما غتكونش هذه الإضاءة اللي غتكون هي الأخيرة، غنضيف فوقها إضاءة في درجة أخرى، ولكن نهيئها من قبل باش تعطيني واقعية في المنظر ودقة في تحديد المنظر الطبيعي. بنفس اللون غنوزع الجهة كلها حتى نملأ الفراغ ديالي بفرشاة الأنجولو الجميلة مرة أخرى. نملأ الجهة اليمنى باللون الأسود والأخضر والأحمر والبنفسجي. ولاحظوا الدرجة، دائما شوفوا الاختلاف، شوفوا الأشجار الأولى كيفاش بانت والأشجار الثانية. ولا لاحظتوا مني كنبدا نوزع الآن في ألوان الظل، حتى داك التخطيط اللي درت الأول راه ما كنتقيدش به 100%. علاش؟ لأن الفرشاة كتعطيني موتيف آخر ما كيتماشاش مع الخطوط اللي درت. أنا غنحدد غير المساحة اللي غنلون فيها فقط، أما بالفرشاة كنحاول نحدد الأشجار ديالي والمنظر ديالي كيف ما بغيت أنا. لذلك انتبهوا لهذه المسألة. على الجهة اليسرى اللون الأسود والأخضر مباشرة، ونقوي الأسود باش يعطيني الظل على الجهة اليسرى، ورسم شجرة كبيرة كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا الخلفية ديال المنظر ديال الأشجار اللي درت في الأول كيفاش بانت، لأن اللون كيجر لون، لون كيبين لون، وهكذا. على الجهة اليسرى مرة أخرى غنضيف الأسود على الأخضر، ونضيف عليه حتى شيء من اللون البنفسجي باش يكون مختلف. ولاحظوا الدرجة ديال اللون هنا كيفاش بانت على الجهة اليسرى وكيفاش بانت على الجهة اليمنى. حنا الآن كنوظفوا اللون الأخضر بجميع الدرجات ديالو بطبيعة الحال راه مع اللون الأسود. وأنا كنقول لإخواني اللي كينصحوني بعدم استعمال اللون الأسود، أنا ما غاديش ناخذ برأيكم في هذه المسألة، لأنني لي رأي آخر. كيف ما كيقولوا بعض الأحباب اللون الأسود لا يمكن استعماله، أنا أقول بأن اللون الأسود موجود في الألوان الأساسية، موجود، نحن ننطق اللون الأسود موجود، لذلك نستعمله
ويجب استعماله. ما خصناش يعني نستغناو على اللون الأسود مع وجوده. لذلك حاولوا هذه المسألة، اللي بغى يوافقني فيها في الرأي مرحبا، اللي ما بغاش يوافقني يعني رأيه هذاك يحترم. لذلك أنا أستعمل اللون الأسود، وأؤمن باللون الأسود كلون موجود في المناظر الطبيعية وكلون موجود في الألوان الأساسية على الجهة اليمنى. ولاحظوا راه لاعب دوره في هذا المنظر الطبيعي. كل جهة من الجهات ديال المنظر كندخل فيها اللون الأسود، وكيعطيني دقة في لون العمق وقوة في شد الألوان وجذب الألوان إليه، لأنه يعتبر لون ظل بامتياز ويعطي للألوان قوة وعمق كبير كنستعد به لألوان الضوء ويظهر ألوان الضوء بشكل كبير. لذلك أنا هذه المسألة يعني مستغني عليها تماما، ما نسمعش فيها نصائح تماما. وسمحوا لي على هاد قوة الرأي. الآن غادي ندير اللون البني، اللون الأحمر، روج مراكش أو اللون القرمزي بخليط مع اللون الأصفر أوكر. غادي نوزعه في الجهة اللي أطرت فيها هنا أو خططت فيها الطريق كيف ما كتشوفوا بفرشاة الأنجولو. وهذا اللون الأول. كما أقول دائما أنا كنهيئ الآن ألوان الظل في المنظر الطبيعي، لأنها التوزيعة يجب أن تعلموا بأنها توزيعة غتساعدكم أكثر في دقة رسم المناظر الطبيعية. نمشي الآن للأشجار الأولى، نفس الدرجة ديال اللون اللي درت في الأول غنضيف عليها الأبيض والأصفر باش تعطيني هاد الإضاءة الآن اللي كنوزع بفرشاة المروحة. وشوفوا العملية ديال التوزيع كيفاش كنتنقل ما بين الأشجار باش ندير خطوط عمودية ونخلي فراغات ما بين الخطوط والخطوط، ونداخل الخطوط باش ما تبانش مجرد خطوط، نداخلها حتى يعني تبان كأنها أشجار بعيدة، لأن هذا انعكاس ضوئي على الأشجار كيبان. وندخل الأصفر وندخل الأزرق والأبيض وهكذا بطريقة سهلة. حاول نوزع الإضاءة ديالي في الأشجار. نبدأ الآن في إضاءة للشجرة اللي على الجهة اليسرى، الأخضر. شوفوا درجة الأخضر الآن. غندير اللون الأخضر والأصفر والأزرق والأبيض. وهنا الأبيض لاعب دوره، يعني كنديرو بقوة باش يعطيني هاد الدرجة خفيفة، ونوزعو على الجهة اليسرى. وأعتذر على هاد اللقطة لأن الضربات ديال الفرشاة ما واضحاش، إلا أنها راها كتبان كيف ما كان الحال. شوفوا لاحظوا ضربات الفرشاة وكيفاش كنوزع الضربات ديال الفرشاة. نحاول دائما نعطي مساحة ديال الإضاءة للشجرة ونخلي يعني الجهة الأخرى كلها ظل، وندخل بدخلات ما نبينهاش كتلة من الصباغة. ندخل دخلات ونخرج بخرجات باش نشكل الموتيف ديال الشجرة. خففت من اللون بإضافة الأسود والأزرق. لاحظوا راه الآن اللون تغير، وندخل به نحو الظل بقليل باش يبان الفرق. لاحظوا الآن تشوفوا الفرق ديال اللون كيفاش بقى كيبان لون الإضاءة على الجهة اليسرى باين، والتدرج اللوني اللي داخل في الظل باين حتى هو. ثم على الجهة اليمنى غادي ندير ضوء انعكاس ضوئي خفيف غيحدد لي الشكل والزوايا ديال أبعاد الشجرة. لون أصفر أوكر غنوزعو على الجهة اليسرى، نخلي المساحة ديال اللون الأول الأخضر باينة وواضحة، ولاحظوا التدرج كيفاش كيبان. ثم ندخل الآن في توزيع اللون ديال أشجار الصنوبر على الجهة اليسرى باللون الأصفر والأحمر والأخضر والأبيض. كنوزع الآن هذه الإضاءة على الجهة اليسرى بالنسبة لأشجار الصنوبر بنفس الفرشاة وبنفس الضربات. بطبيعة الحال راه كنخلي جهة على الجهة اليمنى يعني بظلها باش دائما نحترم أولا الانعكاس الضوئي، ثانيا القيمة ديال لون الظل تبان في المنظر. غندير جذوع الآن بالسكين. لاحظوا الكراطوار كيفاش كيحدد ليا
الجذوع باللون الابيض واصفر. كنحاول ندير جذوع باش نبين امتداد الشجره، لان وراها خلفيه ديال اشجار اخرى. نبدا الان نوزع في لون الظل. لون الظل غنستعمل فيه اللون الاسود، واللون الاسود هنا ملي غنوزعو غندير فيه اللون الاخضر والاصفر والاحمر، المهم على حسب كل زاويه. غادي نبدا نلعب بهذا اللون باش نعطي الظل. اولا نوزعو ونحكم المنظر الطبيعي، ولاحظوا معايا فعل اللون الاسود في المنظر الطبيعي. خطوط ديال الجذوع ديال اشجار الصنوبر على الجهه اليمنى بفرشاه لسان الطير وباللون الاسود والاحمر. ولاحظوا راه كيبان اسود قوي الا ان فيه الاحمر. والامتياز ديال اللون الاسود هنا هو انني خاصني نستعمله مع كل لون. هذا هو الاختلاف ديال الراي اللي قلت من قبل، لان اللي دوا على اللون الاسود يعني دوا على اللون الاسود مجرد في المنظر الطبيعي، يعني ما نديروش بوحدو. نعم اتفق مع هذا الراي، لان اللون الاسود لوحده احيانا يقتل المنظر الطبيعي كانه معزول تماما عن المنظر. لذلك خصنا ندخلوا فيه الالوان الاخرى باش يجذبها ويعطيها الظل ديالو والهيبه ديالو. كما اقول دائما، واللون الظل الى اعتبرناه ابو الالوان قدرت تكون هذه الفكره صحيحه، لان اللون ديال الظل راه هو اللون الاسود بامتياز، وكندخلوه على جميع الالوان باش يحقق لنا الظل. هذه المساله حاولوا حتى هي تنبهوا لها، لان اللي كاين في اللون ديال الاسود في المنظر الطبيعي راه كاين في لون الظل. هذا مكان. الان غادي نحاول نعطي اضاءه لاشجار الصنوبر باللون الاخضر. لاحظوا اللون الاخضر والاسود والاصفر، ثم اللون البني. لاحظوا اللون البني ترابي بحال لون الطريق. ودائما كنحاول نجبد التركيبه ديال الالوان من المنظر نجبد تركيبه الالوان نفسها باش يبقى اولا المنظر مترابط. ثانيا هاد الانعكاسات اللونيه راه حاضره في اي منظر طبيعي، لا بد ما يحظى كل جزء وكل عنصر في المنظر الطبيعي بانعكاس من الانعكاسات اللي كاينه في العنصر، سواء من السماء او سواء من البحيره او سواء من ظل الاشجار او الصخور وهكذا. على الجهه اليمنى حاولت نملأها باللون البني مع البنفسجي. الجهه اليسرى غندخل اللون الابيض على الاخضر والاصفر بفرشاه الانجولو الرقيقه. لاحظوا كيفاش كنحدد الجهه اليسرى والاضاءه اللي فيها في اشجار الصنوبر. كنحاول بطرف الفرشاه ونميلها باش نعطي هذا الموتيف كيف ما كتشوفوا. واحد النوع من التقويصات كتعطيني حتى الشكل ديال اوراق اشجار الصنوبر. ولاحظوا كنملأ كاع الجهه ديال الظل باش تبان الاشجار كثيفه ومتماسكه. غنضيف اللون ابيض واصفر على الجهه اليسرى باش نعطي اضاءه اخرى بضربات خفيفه. لاحظوا الضربات راها خفيفه جدا عبر راس الفرشاه باش تعطيني بعض اللسعات تبين الاضاءه والانعكاس الضوئي. نحاول دائما نملأ بهاد الفرشاه المساحه ديال الاضاءه على الجوانب ديال اشجار الصنوبر، وكذلك ندخلهم حتى في اللون البني. ثم ندخل كذلك على الجهه اليمنى باش ندير بعض الانعكاسات الضوئيه خفيفه بفرشاه المروحه. ندير الجذوع ديالي، الاضاءه ديال الجذوع باللون الاصفر والابيض والاحمر خفيف. ثم نبدا نوزع الان في الاضاءه باللون اصفر حامضي واصفر اوكر والابيض خفيف على التلال اللي كاينه تحت الاشجار بفرشاه الانجولو مره اخرى. شوفوا اللون كيدير ودرجه اللون، ونجي به يعني مائل على مستوى التلال مع الاشجار. غنحاول نبني بعض الانحناءات في هاد التلال المعشوشبه، ثم نبدا نهيئ في اشكال هاد الحشائش على مستوى خط الافق تحت الاشجار مباشره. غنوزع اللون كذلك
وندخل به في المساحات اللي باقا مضلله باش نحدد ليه حتى هو مساحات ديالو. نداخل اللون دائما بالضربات وبرأس الفرشاة. الآن غادي نبدل اللون، غنضيف على نفس الطبقة الأخضر. شوفوا كيفاش غيتغير اللون. غنديرو في المساحات اللي بقات مضلة. لاحظوا هاد المساحات اللي ضروري خصني ندخل ليها اللون لأنها في الأصل غير مضللة. من بعد غادي نوزع واحد التوزيعة ديال اللون الظل خفيفة اللي غتحدد لي بالضبط المساحات ديال الظل في هاد الزوايا، لأن في الأصل ديال الصورة أن هاد المساحة كلها مضيئة بالحشائش والأشجار. وشوفوا الآن كيفاش بدا يبان المنظر. الآن غندير جذوع باللون أسود وأحمر. غادي نحاول نجيبها ما بين زوايا الأوراق باش تبان جذوع ونداخلها في الأشجار بفرشاة لسان الطير. نبدا نوزع الآن باللون الأوكر والأخضر والأبيض، يعني الأصفر أوكر والأخضر والأبيض مع قليل من الأصفر الحامضي بفرشاة الأنجولو. مرة أخرى غنضيف الأخضر ونوزع هنا كاع المساحات اللي مملوءة بلون الظل اللي درت فيه اللون الأسود والأخضر. بطبيعة الحال راني غنخلي مساحات ديال الظل هنا، ما غاديش نوزع في المساحة كلها. هادو الضربات الأولى اللي كتحدد ليا الفراش ديال هاد الحشائش. ثم اللون أوكر غنوزعو بخفة باش نبين التنوع ديال الحشائش. زهور هناك و يعني بعض الحشائش الصفراء والخضراء، تنوع في المنظر طبيعي. ثم نضيف اللون أصفر وأبيض مرة أخرى ونضربو بضربات خفيفة برأس الفرشاة. لاحظوا التنوع كيفاش بدا يبان. نمشي للجهة اليمنى الفوق كذلك باش نوزع بعض الضربات خفيفة برأس الفرشاة. ولاحظوا الضربات الخفيفة. لاحظوا المساحة الآن ديال الظل غادي نحاول نحددها في المنظر ديالي. شوفوا هنا هاد الحشائش اللي في مقدمة الصورة اللي درتها باللون أسود وأخضر كيفاش غنوزع فيها الإضاءة. غنخلي مساحة للظل ثم نوزع اللون أصفر أوكر فوقها. وهاد الضربات راه كتداخل اللون في اللون باش يبانوا لك يعني الحشائش متنوعة. وفي الألوان ديال الظل غادي نوزع لون أسود وأخضر يعني مضيء على اللون الأول باش تبان راه ألوان ظل من البعد وتبان المساحات ديال الظل في المنظر. ما نعطيش الإضاءة نفسها اللي درت في الأول لأن هذيك المساحة كلها درت أنا ديال الظل، خاصها تبقى ظل. ومع ذلك كيف ما سبق لي في حلقة وقلت بأن راه حتى لون الظل حتى هو فيه انعكاسات ضوئية ولكن خفيفة جدا ما كتبانش لأن الانعكاس الضوئي ما بينش عليها وما ضاربش عليها. لاحظوا الآن كيفاش غنوزع اللون الأبيض والأصفر برأس الفرشاة على الجوانب ديال الحشائش دائما باش نغني المساحات ديال المروج. هنا نحاول نغنيها ونأكد اللون مرة أخرى بإضافة الأبيض والأصفر وهكذا، ونبين حتى المنظر الطبيعي ديالي متنوع وغني بالألوان. وكل ما غنيت الألوان في المنظر الطبيعي كل ما كيبان أقوى وأدق، خصوصا هذه المناظر الربيعية الرائعة اللي كتشوفوا فيها. بفرشاة لسان الطير نحاول ندير بعض الخطوط باش نبين فيها شي حشائش صغيرة باللون الأصفر والأبيض. لاحظوا بدقة الفرشاة وبرأس الفرشاة نحاول نديرها قليلة في زوايا فقط. ثم نبدأ نوزع الآن في لون الظل خفيف لون أسود وأخضر، نحاول نغني به بعض الجهات وندخل حتى في الطريق كيف ما كتشوفوا. ونستعمل أي فرشاة هنا في التوزيع. أنا كندير فرشاة المروحة الدقيقة اللي غادي تحدد ليا ألوان الظل. لاحظوا كيفاش كنوزع لون الظل بطبيعة الحال اللون أسود وأخضر مع الأصفر باش نبقى مواكب الألوان ديال الظل مع الأسود. الآن إلا شفتوا هذا اللون راه ماشي أسود أحبابي، راه فيه اللون الأحمر، اللون الأحمر الترابي اللي درت في الطريق، ولكن اللون قوي كيبان هنا كأنه أسود. لذلك
لو استعملت اللون الاسود ما يبانش لكم بحال هكا، غيبان اقوى، بالتالي غيبان معزول في المنظر وما غاديش يعطيني جمال، غيبان كانه قطعه مغايره للمنظر. لذلك انا دائما كنضيف على اللون الاسود اللون اللي كيواكب العنصر. هنا صخور، يعني الصخور ترابيه، كتكون ترابيه او كلسيه، كتكون فيها نوع من الالوان الترابيه، كنستعمل اللون الترابي مع الاسود، ولكن نقوي الاسود لان الظل هنا باين واضح. من بعد مني غادي ندير الاضاءه عاد باش غتشوفوا قيمه اللون الاسود. هنا غنبدا نوزع الان الظل ديال الاشجار في البحيره، ولاحظوا اللون الازرق راني ما لونتوش في البحيره كامل، اعتبرت بان هذه المساحه غتكون ديال الظل، لذلك عطيت المساحه ديالي باش ما نضيعش اولا الوقت وما نضيعش حتى الصباغه. حاولوا تفهموا هذه المساله حتى هي. لاحظوا راه لون اخضر واسود، هنا غادي نوزع اللون اخضر واسود وازرق. لاحظوا بطبيعه الحال خففت هذا اللون بالابيض باش عطاني هذه الدرجه، ونحاول نجر جرات خطفات لتحت باش يبان لي انعكاس ديال الاشجار في البحيره. ولاحظوا الاشجار اللي كاينه في خط الافق اللي رسمت هي الاولى، اللون اللي درته في الانعكاس راه هو اللي كيواكبها. لذلك حاولوا تفهموا هذه المساله، الانعكاس الضوئي حاضر في المنظر، وخاصني نعطي الالوان حقها حتى في الانعكاس. الانعكاس ما يمكنش ندير لون اخر، خاصني ندير نفس اللون على البحيره ويبان اللون الازرق على الجهه اليسرى، لون اسود واخضر على الجهه اليمنى. درت فوق اللون الاسود كيف ما شفتوا الاخضر الاخضر، ثم غنعطي اضاءه لهذه المساحه باش نبين الانعكاس ديال السحب. لاحظوا معايا الانعكاس غنديرو خفيف في المياه. لاحظوا كيفاش غتبان الضربه ديال اللون. هي كان نزيد اللون نضيفه اكثر، ولكن حدو هنا باش نبين واحد اللسعه ضوئيه خفيفه، ثم نعطي اضاءه باللون الابيض على مستوى الغابه لتحت، وضفت لي اللون الابيض الاصفر باش تبان الاضاءه قويه على هذه الجهه ويتغنى المنظر الطبيعي. ثم نمشي لانعكاس الضوء في البحيره مره اخرى للاشجار باللون الترابي. لاحظوا ونعطي الانعكاس الضوئي باللون الاصفر والاخضر والابيض على الجوانب ديال هاد البحيره، غيوضح فيها الانعكاس الضوئي في البحيره للاشجار. راه بطبيعه الحال اولا كندير الانعكاس ديال ظل الاشجار، لذلك استعملت اللون الاسود والاخضر، ثم غندير الالوان الاخرى اللي بطبيعتها كتنعكس ايضا اللي هي الاخضر والاصفر والابيض. وحاولوا تلاحظوا هاد الالوان اللي ضفت في الاخير كيفاش ظهرت وبينت المنظر الطبيعي. غادي نوزع اللون الاسود والاحمر مره اخرى باش ندير احجار بجوانب هاد البحيره، وشوفوا هاد الاحجار كيفاش غتعطي اضافه ولمسه للمنظر، غتزينوا بشكل كبير. لاحظوا نوزعها وسط البحيره وفي الجوانب باش تبان ويبان المنظر الطبيعي غني فيه عناصر اكثر. كل ما كان في المنظر الطبيعي عناصر اكثر كل ما كان جميل وكان قوي واحترافي. الان غادي ندير اللون الاسود والاحمر والبنفسجي باش ندير ظل في الطريق هنا، لان مقدمه الصوره غيبان ظل، دليل على ان هناك اشجار على خلفيه هذا الطريق. الجوانب كذلك غنحدد فيها الظل ديال الحشائش وندخل دخلات بهذا اللون البني. لاحظوا بني قوي غادي يعطيني الفارق في هذا المنظر. غنوزعو حتى في الحشائش باش نحاول نربط الالوان ببعضها البعض في هذا المنظر، وهي دائما الالوان في المناظر الطبيعيه مرتبطه ببعضها وكتشكل واحد اللحمه باش تبان وتبين المنظر الطبيعي. وكل ما كانت الالوان مرتبطه ببعضها كل ما كان المنظر قوي واحترافي وجميل. لاحظوا هذا البني درته في الطريق ودخلت به الان في الحشائش وفي المروج وبان وضاح وعطى الفارق وبين الاحترافيه. لان هادو الا بغينا مثلا نحللوهم منطقيا غنقولوا واحد البقع من التراب كاينين في
في الزوايا ديال الحشائش ومنعكس عليهم حتى الالوان ديال التراب اللي كاينه في المنظر. غندير بعض البقع بالبنفسجي والترابي نبين فيها بعض التراب والاحجار، ندير خط باللون الاسود والاحمر على الجوانب ديال الحشائش اللي في المنظر، ثم نعطي اضاءه على الجهه اللي فيها الاشجار على الجهه اليسرى باللون اصفر واخضر وابيض، باش نبين هناك بعض الحشائش كذلك على جوانب البحيره. ندير الدرجه الثانيه ديال لون الطريق اللي هو الابيض والاحمر والاصفر اوكر والاسود خفيف، وقويت اللون ابيض واصفر باش ندير اضاءه هنا، وبامكاني نضيف اللون اخر اللي هو الابيض والاصفر باش نعطي اضاءه اكثر من هذه وتبان في المنظر الطبيعي اكثر واقوى. ولكن اكتفي بهذه الدرجه فقط باش تستعملوا نتوما جوج درجات ديال الاضاءه. نمشي الان للصخور اللي في جانب الواد باش ندير نفس اللون اللي درت في الطريق، الاصفر اوكر والاحمر والاسود والابيض، وغنضيف حتى البنفسجي باش يبان البنفسجي، نديرو على الجهه اليمنى. دائما قانون الاضاءه في المنظر هو الجهه اليسرى، دائما لانعكاس الضوء حاضر بقوه في هذا المنظر على الجهه اليسرى. لاحظوا كيفاش كنحاول نوزع الاضاءه في الصخور باللون الترابي، ودائما كل يعني ضربه من ضربات الفرشاة راه كنبدل اللون شيئا ما، اما نضيف الاصفر او الاحمر او الابيض وهكذا او البنفسجي حتى نحقق التنوع اللوني، ما نمشيش بلون واحد كيف ما قلت. ثم غادي نحاول نوزعها على الاحجار على الجهه اليسرى او الجهه اليمنى عفوا، وبجره خفيفه لكل حجره كيف ما كتشوف. نخفف اللون الان باضافه الاصفر والابيض على نفس الطبقه، وندير جرات باش نبين الاضاءه. الفرشاة راها انجولو كيف ما كتشوفوا، صغيره كتعطيني القابليه وكتسمح لي باش نوزع بحريه لانها صغيره ودقيقه في التحديد. لاحظوا بطرف الفرشاة كنجر جرات خفيفه على الجوانب. غنختم باللون الابيض في هذه الجهه ديال الاضاءه. لاحظوا ابيض خالص، ولكن مني غنحطو فوق الصخره غينعكس عليه اللون الاول وغيولي داخل اللون. حاولوا تفهموا هذه الخصيصه مره اخرى، وكنحطو بشكل خفيف ما كنضغطش عليه باش ما ينسجمش مع اللون، وبالتالي خاصو يبقى في درجته وفي اللون ديالو. كذلك الصخور الاخرى لاحظوا بدقه نحطها وندير واحد الانعكاس ضوئي لتحت ديال الصخور باللون الاسود والاحمر. لاحظوا انعكاس ظلي لتحت عفوا لكل صخره، واللون الابيض كيف ما شفتوا عطى الفارق، وحتى الظل ديالو لتحت في البحيره غيعطي الفارق. هنا غادي نبدا نوزع في لون الظل يعني بالكامل في المنظر الطبيعي ديالي. ولاحظوا كيفاش غنوزعوا، نحاول نغني المساحات ديال الظل في المنظر. غنمشي اولا للانعكاس ديال الظل في البحيره، ثم الانعكاس ديال الظل في الصخور غنضيف ليه اللون البني، ثم الانعكاس ديال الظل في الحشائش. هنا غنعطي بعدا اضاءه للصخور على الجوانب كانه لون برتقالي، ونوزع اضاءه خفيفه باللون ابيض وبنفسجي باش نغني المساحه ديال الضوء وبعض العناصر اللي غتكون فيها اوراق حشائش وزهور غتبان من بعيد. نحاول ندير لسعات وضربات فقط كيف ما كتشوفوا. الان غندير خطوط وحشائش باللون ابيض واصفر غادي يغني لي المساحات ديال المنظر. لاحظوا بفرشاة مدوره غادي تصنع لي بعض الحشائش وبعض الاوراق الصغيره اللي غتغني لي المنظر الطبيعي، بعض النقاط وضربات اللي غادي توحي لي بان هناك وجود ازهار وورود في هذا المنظر. لاحظوا التركيبه الان ديال المنظر كيفاش بانت وجهزات كانه منظر واقعي. الان غادي ندخل في تفاصيل الاضاءه اللي كاينه في الانعكاس ديال الظل ديال الصخور.
لاحظوا الانعكاس الضوئي ديال الاشجار في البحيره. كتبقى لي المساحه ديال الظل كنوزعها، كندير اللون اسود واخضر واسود واحمر واسود واصفر، ونوزع على المساحه ديال المنظر باش يبان المنظر طبيعي ويظهر. كذلك على الطريق بعض الجوانب غنلتمس فيها الظل والانعكاس الضوئي، الخطوط ديال الضوء اللي غتبان بالسكين، اللون ابيض واصفر واللون ابيض وازرق واللون ابيض واحمر. وكتكون هذه هي اخر مرحله في هذا المنظر الطبيعي الرائع اللي كنتمنى من الله يكون عجبكم وخديتوا على الاقل بعض المعلومات الجديده في المعارف ديالكم في رسم المناظر الطبيعيه. كنشكر احبابي الاوفياء لهذه القناه الذين يتمنون النجاح لهذه القناه. ما تنسوش الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس، ودائما مشاركه الفيديو مع الاحباب والاصدقاء للاستفاده القصوى. تحياتي الخالصه لكل احبابي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.